السلام عليكم. معكم الأستاذ عادل. اليوم غادي نشوفوا الأولى إعدادي دولي. اليوم ما غاديش نديرو الدرس، غادي نحاولوا نديرو واحد ليكزارسيس، نديرو واحد التمرين. صافي. كنا درنا الفيديو الأول بالنسبة لهاد الدرس، كنا درنا شنو هما لي زونغل التيرن انترن، ودرنا البروبريتي، درنا الديفينيسيون بروبريتي ريسيبروك، درنا لي زونغل كوريسبوندون. دابا غادي نحاول نشوف واحد التمرين اللي نحاول نستعمل فيه جميع المصطلحات اللي ممكن يكونوا عندنا في هاد الدرس. إذا شنو هما المصطلحات اللي غادي نستعملو؟ لي زونغل التيرن انترن، غادي نستعملو لي زونغل كوريسبوندون، نستعملو لي زونغل سيبليمونتير و دو زونغل اوبوزي بار لو سومي. نحاولوا ما امكن جميع المصطلحات نستعملوهم في هذا التمرين. دابا شنو عندنا في هذا ليكزارسيس هذا؟ عندنا دو دغوات دي و دي بريم، حنا مازال ما عارفين جوج باراليل ولا ماشي باراليل. عندنا هنايا عندنا ان سيكونت ها هو بي دي، وعندنا اوتر سيكونت وقت اخر تا هو اي اش. صافي. عطاونا شويه المعطيات هنايا ديال شي زوايا كم تساوي. غادي نزيد وحده هنايا، هنا نفترضوا هنايا عندي 80 دوغري. صافي. يلا غادي نبداو بالكيستيون الاول هنايا. مونطري كو دي اي باراليل مع دي بريم. دونك بور مونطري كو دو دغوات سون باراليل، اذا خصنا نستعملو يكون عندنا دو زونغل كوريسبوندون ايغو دو ميم ميزير، ولا دو زونغل التيرن انترن دو ميم ميزير. نجيو هنايا لهاد لا فيكير هادي. عندنا هنايا هنا 60 درجه، هنا 120. صافي. هنا 60 120. دابا هادو ما عندهمش شي سميه مع بعضياتهم هادو كاع، اذا ما نقدروش نستعملو شي خاصيه. اذا شنو خصني ندير؟ خصني اون فا كالكيلي هاد لونغل بي دي اش هادي، هاد لونغل بي دي اش باش تكون هي وهاد لونغل هادي التيرن انترن، ولا اون فا كالكيلي لونغل ا بي سي هادي باش تكون هي وهاد لونغل هادي سون دو زونغل كوريسبوندون. انا غادي نبدي بهاد لونغل هادي. هاد لونغل سميتها هادي سميتها دي بي اش. هي ولونغل ا بي اش كي دايرين مع بعضياتهم تيشكلوا ان دروات، اذا تيتسمى دو زونغل سيبليمونتير. اذا لا جمعناهم غادي يعطينا 180 درجه. صافي. غادي نبدي دابا. شنو عندنا؟ قلنا قلنا هاد لونغل هادي اللي عطاونا هي ا بي اش، لونغل ا بي اش اي دي بي اش، اي دي بي اش. قلنا ا بي دو زونغل كي دايرين هاد لي دو زونغل هادو؟ دو زونغل سيبليمونتير. صافي. مفهومه سيبليمونتير. يعني شنو معنى دو زونغل سيبليمونتير؟ الا جمعناهم تيعطيني 180 درجه، 180 دوغري. دونك حنا خصني هادي، اذا هادي سميتها دي بي اش ايكال 180 موان ا بي اش. دونك دي بي اش ايكال 180 موان هاد ا بي اش كم تساوي؟ موان 60. دونك دي بي اش ايكال 120 دوغري. دابا لقيت بان هادي 120 دوغري. دابا نقدر نقول بان دي و دي بريم سون دو دغوات باراليل. دونك باش غادي نبدي عندنا هاد لي زونغل هادو، هادي اللي خرجتي دابا نديو جواب اخر. دابا عاد نبداو نبينو بانهم سون دو دغوات باراليل. قلنا هاد لونغل هادي دي بي اش. صافي. اي لونغل اللي كانت اصلا سميتها بي دي او، بي دي او. هاد لي دو زونغل ماذا يمثلون؟ سون دو زونغل كي دايرين؟ سون دو زونغل التيرن انترن. سون كي دايرين قلنا التيرن انترن. يعني شنو قلنا بالعربيه سميتهم التيرن انترن؟ هما دو زونغل التيرن انترن، يعني متبادلتان داخليان بارابور او. هما متبادلتان داخليان بالنسبه لماذا؟ بارابور او دو دروات. شكون هما دو دروات؟ دي اي دي بارابور او دروات. صافي. دي اي دي بريم اي ان سيكونت. شنو هاد لو سيكونت هذا؟
et la séquente, et la séquente, شنو هو لا سيكونت اللي عندنا تما؟ لا سيكونت اللي عندنا تما هو هذا بي دي et la séquente BD. صافي؟ دابا هاد لي دو زونغل كي دايرين متساويين. قلنا هاد دي بي اش إيكال بي دي او. شو تتقول لا بروبريتي ريسيبروك؟ تتقول لك إلا كان عندنا دو زونغل انترن دو ميم ميزير الوغ لي دغوات سون باراليل. هما لي دغوات شكون هما؟ دي اي دي بري. عندنا دي بي اش إيكال دي بي او الوغ دي باراليل مع دي بري. احنا جاوبنا على السؤال الاول اللي فيه لا بروبريتي ريسيبروك. دابا غادي نشوفوا السؤال الثاني. دابا عندنا كيسيون 2. شنو كاين في هاد لا كيسيون 2؟ عندنا تروفي لي ميزير دي زونغل اش اي دي. ملي تيقول لك تروفي ولا كالكيلي يعني عندنا بروبريتي. ملي تيقول لك مونطري كاين بروبريتي ريسيبروك. دابا اون فا كالكيلي. غنستعملو بروبريتي بان دو زونغل انترن سون ايغو. لي زونغل اوبوزي بار لو سومي سون ايغو. لي زونغل كوريسبوندون سون ايغو اذا كانوا لي دغوات باراليل. دابا حنا عندنا بان لي دغوات باراليل. هاو بينا في السؤال الاول. السؤال الاول عطاونا بان اي اش كا ايكال 80 دوغري. دابا خصنا نعرفو هاد اش اي دي هاد لونغل هذا. دابا هاد لونغل هذه الاولى والثانيه كي دايرين سون دو زونغل انترن صافي. ولكن عندنا حنا خصنا نكونوا كتبنا قبل بان دي دي بريم دو دروات باراليل اي اش اي ان سيكونت خصهم نكون ضروري دو دروات باراليل. دابا مباشره انا غادي نكتب هذه سميتها شنو قلنا؟ سميتها اش اي دي اللي بغينا. اي هذيك اللي كاينه في المعطيات هي اي اش كا صافي. دو زونغل كي دايرين هاد لي دو زونغل. شنو قلنا على هاد لي دو زونغل كي دايرين؟ التيرن. هادو خصكم تحفظوا هاد المصطلحات صافي. التيرن انترن يعني متبادلتان بالعربيه تنقولوا متبادلتان داخليان. مباشره دونك حنا بغينا اش اي دي ايكال اي اش كا ايكال شحال؟ 80 دوغري صافي. هذا السؤال الاول ساليناه. نشوف عند السؤال الثاني. شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا هذه سميتها ال اي جي. هذه دابا عندنا هذه الزاويه وهذه كي دايرين مع بعضياتهم سون دو زونغل كوريسبوندون ولي دغوات سون باراليل. دونك لي زونغل كوريسبوندون كي غادي يكونوا دايرين دابا غادي يكونوا دو ميم ميزير. غنكتبوا نفس الجمله اللي كتبنا دابا هنايا. شنو هي ال اي جي اي اش كا دو زونغل كي دايرين دو زونغل كي دايرين قلنا كوريسبوندون صافي. الوغ حنا شنو محتاجين اي ال اي جي غتكون ايكال اي اش كا ايكال 80 دوغري صافي. دابا نشوفوا السؤال 3. السؤال 3 قالوا لنا هاد لونغل جي اش بي. هاد لي دو زونغل هادو كي دايرين سون اوبوزي بار لو سومي. اذا هاد جي اش بي اي دائما حنا استعملنا هذه اي اش كا دو زونغل opposés, vous savez, opposés par le sommet. Par le sommet. بالعربية متقابلتان بالرأس. Donc, إذا كانوا opposés par le sommet, غادي يكونوا égaux. GHB égale IHK égale 80 دوغري. بقات لنا دابا وحدة. شكون هي اللي بقات لنا؟ GHK. هاد لي دو زونغل هادو تيتسماو دو زونغل سيبليمونتير لان تيشكلوا واحد لونغل. هيا تيشكلوا ان دغوات هذا و تيشكلوا لنا ان لونغل سيبليمونتير. واخا شنو غادي نكتبوا؟ درناها في السؤال الاول. غادي نكتبوها اللونغل هادي سميتها جي اش كا اي. دائما تنستعملوا هذيك اللي عطاونا اي اش
cas de angle supplémentaire supplémentaire, ça fait. Alors, هذه اللي بغينا اللي كنا باش فيه الحساب جي اش كا égale 180 moins I H K égale 180 moins 80 égale 100 degrés. وحنايا استعملنا جميع المصطلحات اللي عندنا استعملنا supplémentaire opposé par le sommet alterne interne ou correspondant. حتى الفيديو آخر إن شاء الله.